السلام عليكم الزوينات، السلام عليكم الكبيدات، السلام عليكم يا احلى واغلى متتبعات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير ان شاء الله يا ربي. الزوينات ديالي، جيت معكم بهذا الروتين هذا اللي غادي يكون خفيف ظريف ان شاء الله. غنشارك معكم الغديوه وغادي نخرج وغنشارك معكم الخريجه ديالي ان شاء الله. الزوينات ديالي، هنايا نقيت الربيع هذا، راه نقيته البارح بالليل، يعني كان جابوا لي الزوج ديالي وانا جالسة قصاره، قلت علاش لا ما نقيش نحيدو عليا. غادي نضرب له واحد الغسله كما العادة بالخل وغنخليه يختي راقد باش يتحيد منه داك التراب ان شاء الله. غادي نرجع معكم للغدا. غسلتو، ديتو للسيكليس الفخط، قسمتو على جوج حيت كيدابزوا ليا الدراري على الفخط. انا ما غاديش ندير اختي جوج فخوطه في الغدا، كندير هكا واحد وقسمته. المهم غادي نديرهم دابا هنايا، بسم الله. وغادي ندير طريف ديال الصدر لينا حنا. كنقلب شنو غادي نزيد. صافي هادو اللي غادي ندير، غادي نشرملهم. هنا راني دايرة البربه كتسلق ودايره البطاطا باش غادي ندير شليطه. المهم غادي نشرمل هاد الدجاج نخليه هنا حيت غادي نخضر غير بالبصله. المهم غادي نجيب العطريه، غادي ندير شوية ديال الخرقوم. الا ما نقطع البصله حيت غادي نخضر غير بالبصله والبرقوق. واقيلا تاكلوا المشماش، تاكلوا الزبيب؟ لا صافي ما كيبغيوش ولادي الزبيب، غادي ندير لهم غير البرقوق، راه كيجي غزال ما شاء الله. حيت دايرة شوية ديال الباربه والبطاطا ما غاديش نزيد. سير راسي تكلت حتى ولدي سير. وغادي ندير الربيع، هو مازال عندي مطحون، هذاك غادي نغسلو نسقطرو وغادي نطحنو باش ما يخسر لياش. الثلاجة دابا البنات ما بقاتش كتبرد ليا مزيان مع الصهد، حنا الثلاجة تغلبات الساك حنا. المهم غادي ندير شوية ديال الماء، الملحة ما عنديش، مشى يجيبها لي ولدي وعاد نزيد شوية الملحة. اصلا الدجاج راني غاسله بالملحه والحامض يا اختي كما العادة، والدقيق وسكينجبير. راني فايته محضرة معكم الدجاج، طريقه الغسيل الدجاج. المهم راه الصهد البنات، داكشي علاش ما كنصورش معاكم، كنخليكم توحشوني. المهم غادي نخليهم هكا راقدين واحد شوية. على ما نقطع يا اختي البصيله غادي نزيد واحد الحبة ديال ورق الرند، نغسلها بعدا. صافي غادي نغطيه وغادي نخليه على ما نقطع البصله وعاد نصب وندير هذا اختي في المويكات باش نديرو في ال congélateur. درتهم هكا في الميكات. المهم 4 د المويكات، درت شوية شوية وصافي غير باش نبقاو هكا نطيبو خضيره مع صافي. ولادي ما بقاوش تيحملوا اللحم. انا قلت للزوج ديالي جيب لي البرقوق، جاب لي كرتونة، ماشي يجيب لي نص كيلو، يجيب لي، وهذا راه كان عندي، جاب لي كرتونة. صحابو نبقاو ناكلو غير البرقوق. صافي غسلته مزيان ودرت له هنايا الماء باش يرطاب حتى يقرب يطيب ليا الطاجين، وعاد ان شاء الله باش غادي نغسلو. هنايا قطعت واحد 4 د الحبات ديال البصله، ما بغيتش نكثر، غندير عليهم واحد الرشيشه ديال الملحة والعطريه كما اللي درت تما، شوية ديال الزهر باش تجي بنينه وصافي، شوية سكنجبير والخرقوم. صافي وغادي نفركها بيدي، ايوا وغادي تشوفوا يدي كي غتولي. شوية د الربيع، هذا الربيع هذا راه عندي فيه الثوم، عندي فيه كلشي. هادشي ما خدامش، المعلقة ما خدامش، خصني هكا باش نيت البصله تحل تولي هكا على شكل شرائح هكا طولي. بالطريقة هذه كتجي البصله كاملة ملبسه بالعطريه. صافي. وغادي نديرها هنايا فوق ديال الدجاج، وما غاديش ندير الماء حيت البصله كتطلق الماء. غادي ندير واحد العويد ديال القرفه، غادي نشلل غير هادي واحد شوية هكا. وغادي ندير الزيت، غادي ندير زيت الزيتون. شوية، وغندير شوية زيت المائدة. صافي غادي ندير الطويجين ديالي طيب يا اختي. وكما قلت لكم ما غندير لا ملح حتى شي حاجة، غادي نزيد داك العويد القرفه غادي نغسلو وغادي نديرو على البوطه حتى يبدا يتقلى، عاد غنقص عليه ونخليه يطيب على خاطرو. هنا عاد جاب لي الزوج ديالي الزبدة، غادي نقطع النص والنص نديرو في congélateur حيت بدات تتغمل مع الصهد. المهم الزوينات ديالي، بالنسبة للبنات المبتدئات، فاش تكون عندكم البربه كبيرة وكديروها تسلق وكتعطل بالسليق، غسلوها مزيان بشي شويته وقطعوها على 4 وديروها تسلق دغيا كطيب. الزوينات ديالي تسلقات لي البربه والبطاطا ودرت شليضه خلاص، كنديرها بالبصله والمعدنوس، شوية البزار، شوية ديال الزيت، شوية ديال الخل ومليحه. المريقه جات معلكه غزاله ما شاء الله، عرفتي بالبصله. وبالنسبة دابا الصيف صراحة كنقدوش نديرو شي خضرة اللي هي غادي تجينا ثقيلة، درت غير البصله والبرقوق كتجي غزاله معلكه ما شاء الله. ما نقول لكمش جربوها وما غتندموش عليها. بالنسبة للبنات اللي تيقولوا لي البرقوق ما كيجيش مع الدجاج، كيجي اختي مع الدجاج وكيجي حتى المشماش لما لا، كيجي كلشي زوين حتى الشريحة كتجي زوينة. المهم هذه هي المريقه ديالي، اللهم ديمها علينا نعمه وحفظها من الزوال. غادي نتغدى ونرتاح وعاد غادي نخرج. الزوينات ديالي من بعد ما ارتاحين، هنا راه مور العشاء، دارس معايا مور العشاء، عاد نمشي عندها ندير l'essayage للجليليبه واحد القفيطين ان شاء الله. فاش غادي يوجدوا غادي نوريهم لكم. وجيت لهنايا قلت علاش لا ما نوريكمش هاد التكيشطات هادو ديال الثليجه، اللي صراحة دابا لاخر ما كاين الثليجه ديال الموبرا والثليجه هادي راه هي اللي ولات la mode. ها نتوما البنات هنا راه دايرة التكيشطات للبيع والكرا، يعني اللي بغى يكري واللي بغى يشري. شوفوا البنات هاد القفطان اللي حمقني هذا، راه قالت لي الجوهرة الحرة، هي الثوب واقيلا كيدير شي 1000 درهم وشي حاجة، تبارك الله. عرفتي حمقاتني غزاله غزاله ما شاء الله. المهم غادي نضرب لكم دويره. هنا راه حيدت الصوت، كانوا البنات كيهضروا وحيدت الصوت. هنايا هاد القفيطنات ديال الكريب حتى هما للبيع، هادو ما كتكريهمش غير كتبيعهم، وكاينين خلاص تكيشطات للكرا. وعندها يعني عندها ما تعزلوا، عندها قفيطنات كيشطات جليلبات. غادي نضرب لكم دوره في المحل كامل وغادي تشوفوه. بالنسبة للبنات اللي تيقولوا لي الخياطة ديالك اللي كتخيط لك، هي هذا اختي دابا راه شي 10 سنين وانا معاها صراحة، كتخيط لي حويجاتي، كنلقى راحتي في الفصاله ولا كلشي. شوفوا البنات قفيطنات فنين بالخدمة ديال المعلم وبالصقلي، فنين فنين شي حاجة غزاله صراحة عجبوني. انا المشكل ما تلقاش قدي، ما هي راه كتكري داكشي غزال. ها انتم كاين هاد القفيطنات في الكرونه ومنبتين طرزو التنبات، راه للبيع وحتى للكرا البنات. اكثرية واقيلا هاد القفيطنات للبيع، ياك هاد القفيطنات ماشي للكرا غير للبيع. شوفوا هاد التكشيطه شحال غزاله ما شاء الله، غزاله خسارة ماشي قدي، ما كنلقاش عندها قدي. هذاك الشيء باش دابا راني كنقول لها نخيط، خصها تبقى دير ديال البديبيدات بحالي الدبيديبات. شوفوا فنه صراحة، حمقاتني انا هذه وحمقات حتى سلمى، ياك عجباتني. شوف شوفوا هذه غزاله ما شاء الله، طرز باليد هذا. ها انتم كوريا، كوريا الطريزه باليد. ها انتم حتى هذه، شوفوا الطريزه فيها فنه باليد، حتى هي كريب، حتى هي هذه حتى هي فيها طريزه واعرة، كريب كوريا. حتى ما كاين في الكريب في qualité ممتاز. مردوخ مردوخ، اول مرة كنعرف سميه الطرز ديالو، السمية ديالو مردوخ. شوفوا فيها اللوينات فنين العقيق زويونين تبارك الله، النبات كيجيو زويونين. هانتوما الطريزه في اليد، وكاين هكا غير الطرز. هادي غزاله. شوفي سلمى هادي فنه. فنه كاع ال couleur واعر. وكاين هادو كاينه هذا بالتعصاب. واعرة حتى هي. هاد الكريب قولي. هذا rayé، ال crêpe جديد اللي بالسقلي، غير هو هذا فيه سقلي خفيف. زوينه. وتا ال qualité ديالو ممتاز، يعني نازل، ماشي النوع اللي واقف. ها هو فيها هاد اللوين وفيها هذا حتى هو. شوفوا الطريزه فيها فنه. زوينه. باليد. حتى اللون زوين. oui. صراحة كلهم لون ينسيك في لون. كاين اللوينات. ها انتم زوينين. البنات اللي هاد كتسولوني دائما، هذه هي الخياطة اللي كنخيط انا عندها، وها انتم جليلبات صراحة عندها. كاين هكا باللوينات درهم. من 400 درهم حتى oui. كاين هكا crêpe rayé. كاينه هذه بالراندا حتى هي crêpe. oui، crêpe الراندا خفيفه، فيها هذا الموديل هذا هكا الكميمات، وهكا خفيفه. زوينة مخزنيه. خفيفة غزاله، كلشي تيبغي هذا الموديل هذا، عندي مطلوب. نعتي لهم غير فين؟ كومباطا حدا بيم ديال كومباطا. الظهر دبيم. oui، الظهر ديال بيم كومباطا. المهم غنخليكم مع هاد التكيشطه اللي في الباج، حمقاتني ما شاء الله. شوفوا الطرز ديال الرباطي باليد غزاله وبالصم وبالزواق ومنبته، صراحة حمقاتني هاد التكيشطه هادي، اداميه غزاله ما شاء الله. حتى هذه الكرا وكتبيع اللي بغى يشري، علاش لا. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساوناش من ال partage والتعاليق الزوينة ديالكم. بسلامه عليكم.